أنه لا يجوز تهنئة الكفار ولا النصارى ولا غيرهم بأعيادهم، ومنهم عيد آخر السنة الذي هذا وقته هذه الأيام. لماذا؟ لأن تهنئتهم بذلك كأنه يبارك لهم هذا الكفر الذي قالوه وهذا الزعم الذي قالوه إن الله اتخذ ولدا، وهذا لا يليق بالمؤمن أبدا، فلا تجوز تهنئتهم. بل حكى ابن القيم رحمه الله الإجماع، فقال في أحكام أهل الذمة، قال: وأما التهنئة لشعائر الكفر المختصة به فحرام بالاتفاق، فحرام بالاتفاق، مثل أن يهنئهم بأعيادهم وصومهم فيقول عيدك مبارك أو تهنأ بالعيد ونحوه، فهذا إن سلم قائله من الكفر فهو من المحرمات، وهو بمنزلة أن تهنئه بسجوده للصليب، بل ذلك أعظم إثما عند الله وأشد مقتا من التهنئة بشرب الخمر وقتل النفس وارتكاب الفرج الحرام ونحوه، فلا تجوز تهنئتهم باتفاق المسلمين. وقد حكى هذا الاتفاق أيضا شيخنا العلامة الشيخ ابن عثيمين رحمه الله، فهذا محل اتفاق. والعلماء إذا اتفقوا وأجمعوا على أمر فهو الحق الذي يريده الله بلا شك ولا مرية، لقوله صلى الله عليه وآله وسلم: لا تجتمع أمتي على ضلالة. فإذا أجمعت الأمة على أمر وجاء أحد يريد أن يقول بخلافه فهو محجوج بالاتفاق وبالإجماع الذي هو الحق، ولا يقبل قول أحد كائنا من كان إذا خالف الإجماع والاتفاق الذي اتفقت عليه أمة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. فيجب على المسلم أن يحذر من هذا وأن يحذر إخوانه، وخاصة أولئك الذين يقيمون في بلاد الكفر، فعليهم أن يحذروا من هذا وأن يحذروا أبناءهم وأقرباءهم حتى لا يقعوا في سخط الله ويتعرضوا لعقوبته، لأن المؤمن ولاؤه لله جل وعلا وغيرته لله، ويغار من وصف الكفار له بالشريك أو بالولد، ويغضب من ذلك أشد الغضب، لأنهم آذوا ربه جل وعلا بهذه المقولة، وإن كانوا لا يضرون إلا أنفسهم.